ون ودنا فرمو ثاني مرثن ون دعني على السريد نوساقي قلا السريد يذون سيدي كليز ناس الدولة بعد الدنيا مرحبا يسون غاسلمان ون يعني نتمنى ودي سيدي ربي نساعديث الوقات يقرزن الوقات يفزن اما ذي الحمادين اما ذي فاروق نوال فريمون كريد نشدا هكاكي غاتيليم يدنا اما يكون ويلا انا كي اون ديريكت يدنا نغاهات ميم اون بعد مالك سواليض وحديك سلا عقليك ذوك خام تمنى غادي سيدي ربي زين فريمون راه غادي يفكن افوذ تمنى غادي سيدي ربي فريمون زين راه غادي يفكن الجهد داغني ارث لقيتنا يوكن انذم ونطف يثدرتنا فمسيحيث فكي فريمون كنت النهارده نزلث انا نث الوقت كي غير فسن سيدي ربي نسثرث وكدي دعني نتا راه غادي يفكن ان ديريكسيون دعني نتا دعني راه يولهن الامور على حساب المقصود ينس خاطر الساكي ذس الجديد يخدم سيدي ربي يشتش يشم يوجد سمرة نبلش كيسال المقصود إيه اليوم دي هنا امين نزلث هللويا سيدي ربي عزيزك نحمدك نشكر سيدي ربي ذي تشوف ركي سميك العظيمينك هي مغلال ذي القامة كندينوال أبا ربي نقرب ذات حتى الصبح تاكي أبا ربي سوى النوز ذي الأقدار أبا ربي كنسوثاري وكري ذيكيتش سيدي ربي يسدون أبا ربي الأمور أبا ربي ما ذي الأحمدين أبا ربي ما ذي فاروق ووليك سيدي ربي السوثر وكن كشري يفركن سيدي ربي الصواتنا أبا ربي شي يفركن تلقيتنا أبا ربي وينك راه ديفونسينا هذه لين زين راه عظم اسمك هذه لين زين راه السلين ذي الشنيك يسوع المسيح يخاطر ثخلالض سيدنا ثخلالض ربي يدرن ثخلالض يسوع المسيح يدي كدوك سنيك وينك يلان أبا ربي نبغى فريمون سيدي ربي عزيزين أبا ربي نحواج سيدي ربي لا بريزونسينيك أبا ربي جارنا ذي ثلمستنا وربي نستعرف ان بلا يسك وربي ولاش شنو نزبرت نخدم وربي ما كلش يسك وربي نسن كمالاي وربي الامور وربي فيك تنظن بارك الوقت كيوم وربي ليك جرانا اليك ثمستنا سوجد لوننا وربي وكني نسل وربي وواليك يدرن وربي تزاليثنا ثولينا روريك سيس من يسوع المسيح امين يا مغلال امين فاكس نشنو تسنيني كتشينيوم هذا شنو هللويا أحمدك كان الزقول إذا شاد الدور سوى في الآخر شكور شاد الشنهور أحمدك كان الزقول إذا شاد الدور سوى في الآخر حقور صبح ثمار دخوي الفدا غلني وراك في اسميك تسنتي جيتي يلا ندم سلاك صبحي ثمار دخوي الفدا غلني وراك في اسميك تسنتي جيتي يلا ندم سلاك تفاتيك الزرير السايد سوالير صوتي كسلير جمي واثي ديرير فاتيك زرير السايد سوالير صوتي كسلير جمي واثي دينير كاشهد شنو لحمد يديك كان زقول إذا كاد الدور سوى في الآخر شنو إيكاد شاد شنو أحمد يديك كان زقول إذا كاد الدور سوى في الآخر شنو أصبحت ما راد أخوي بفدا غلني وراك في اسميك تسنافير كيتي يلا ندم سلاك أصبحت ما راد أخوي بفدا غلني وراك في اسميك تسنافير كيتي يلا ندم سلاك فاتيك الزرير السايد سوالير صوتي كسير جمي واثي دينير كفاتيك زرير السايد سوالير صوتي كسير
قمي واثي ديني فاتيك زري السايد سوالي صوتي السليم ميواثي ديني مشام على أمشي شايلو أزادي لفدا صبري ونفنو ولا شمغلا أمشي شايلو فازغي لفدا ستيري ونفنو أنسالي للسميت يلا سيارانا شايليني لبدا يلي ذنا مقار الشاني وفنو تجرديدي دني ثمرات سجان زدات نتمنى يتيم ولا شمغلا أمشي شايلو فازغي لبذا ستيريخ ونفنو ولا شمغلا أمشي شايلو فازغي لبذا ستيريخ ونفنو مسالي السنين يلا سيارانا شايليني نفذا لا يلي ذنا مقار الشاني فنو تجلديتي دني ثمرات سجان زاد نتمان سلم اسميك أنسالي للسنين يلا سيارانا شايليني لبذا لا يلي ذنا مقار الشاني والفنو تجرديتي دني ثمرات سجان زدات نتمنى يديم ولا شمغلا أمشي شايلو فازغي لفذا سيري ونفنو ولا شمغلا أمشي شايلو فازغي لفذا سيري ونفنو أنسالي لسنين
أسيارنا شايلي لبدا يلي ذنا مقار الشاني والفن تجلديتي دني ثمارة سجن هاليلويا. سيدي ربي السيدت سيا مغلال نسالين اسميك سنيك كوينك يلان نسالين اسميك سنيك يسمونك يسوع المسيح سيدت اسميك يفاز اسميك يشبح اسميك يكدوك سنيك كوينك علينا يا مغلال الله ربي تفازض مقار شانيك يا مغلال الشكانة يقولن أنسالين ذي العظيمينك أنسالين ذي الشنينك أنسالين ذي القدرينك يا مغلال خاطر ذيك الشيء ذا ربي يدرن ذيك الشيء ذا ربي يدي كان يكسنيك يا ربي ثن ذيك الشيء ذا اللي ذيك اللي ذن اسميك ذي سواف ذاري اسميك ذي سواقدس سي الجيل على الجيل سي ثوران يدا يما يا مغلال العاز الشان العظيمة هذا واني يكشيني كان وحدك شباباتنا غير نيكينوان يكشيني غا يسوع المسيح يقلن دا من ميت يكشيني غا روح يقدسن يقصد عندينا يقلن دا ربي يون امين. هاليلويا هاليلويا. كنا حارز ربي كنا فريك ربي ثاني مرتي كساتق كنا حارز ربي وهالي كنت نظن ودينا داني مرحبا يسون غا سلامة نون بلا شك نساعد الوقت يفزن الشناوي العباده وسيد ربي كي مرات كشمود ديال الحمادي غتسميني ضد حب الصداره اطار ثلثين نسيد ربي بلا شك يستشيلين خاطر اول قريت دواليس قهليل يقاريك دي تلمست الحمادي سيد ربي يترسود غير وجدوديس نغ يتسود يتسيليو يتلمست نوجدوديس دونك كاين ساعه فولي وفراكي فريمون ساكين اثيد فرقاي ذون ذاين كاين مسمى ديو اي تافيك نو ربي يذنا ربي يلا يذنا ربي يلا يذش ربي يلا يذم ذيم كل السواث ذيم كل الوقت ورتساقوا ثرا ورتخميم راه ورتحسي فرا ورتسرا ايمانيك ديال الحرس الهام ادوات الاخبار ربي يلا يذش افاياكين يكين سهوا نكوني قلان داكيد نسيد ربي يكين سهوا ندرد يغفيان يكين سهوا نجرب ندان نادين يكين سهوا تسواث نقصحث نغثوار نغمقرث مما رد نوين الخبار بلي ربي يلا يذنا ربي يلا يذش ربي يلا يذم انشتني كيف كفوذي وكني وتتسوى الظلام إلها غادي نوصل الأخبار ربي وغادي تسوالى راه سيمباذ ربي وغادي تغيما راه كاين سيمباذ وكنا دي تسوالين لحاليك هذا يصف لك نغاك يجي وكنا تسوى مرتض مي إلها غادي نوصل الأخبار ربي يلا يذنا ربي يلا يرنا أشحال تشكال هذا في اللون نكيني بيرسونيلمون تاع في اللون عندنا عدد ذي الوقت قصحيث نادت ذي الوقت واريث يغيس نصاوض نستقسام اسكا ربي يقيث ولا الصحي لا يدي زرا غير ما تجرف ماشتاقي مين كيني غير نجرفها نادت ذي الوقت ندنق صحيث واريث ميح يغيس استقسياكي ناس ربي ثورا اسك دغا الصح ثلي ضيذين نا ولا شك مي اول ربي ما نغلا غورس يتسكن غتطمنا بلي ربي الى يدنا افاياكي ذاين نجرب ذاين نساعد كي نبغى او نحكو نتمني غير سيدي ربي او يلي ذا فوز بلا شك وانا ربي قرانا دي فرات نمطا ذي خلقيت يسوع المسيح تزرام الملك جبرائيل غابرييل ميدي روح الماري يوكني ازدي في الشهر يوكن ازديني بلي كيم اتوغالوض ستاديست دونك ينايس حكاز بلي ادصود يمسلك ميل هاد نغار لو شابيتر 1 لو فيرسي 23 يس voici la vierge sera enceinte elle enfantera un fils et on lui donnera le nom Emmanuel اتسان ثازريف اترفذ ستاديست ودسو اقرور ودي تسمي ايمانويل يكمل الفيرسي كي لا دانيير بارتي شو ديقار سو كي سينيفي ديو افيك نو
المانس ربي إلا يذنا ربي إلا جرنا أفياجين كل تيكل تمشي دنيا غمار نوال أرثيرا يقدسن أنشتاجين يتكع دفوذ يتكع الجهد يوكن يدي سواتنا نديق نادي سواتنا الحارس ونتشغل ذوك ذيو ونتشغل ذي الخيق خاطرنا ربي إلا يذنا أفياجين دفوذ يكتش أجمع نا يكتش أول تمام إزمر حالة قليك ذي الحالة تصبح تاجين أستقصيض أستقارض اسكو ربي الصح إلا يدين ما بعد دينا بلي ربي الصح ربي إلا يدك ربي إلا يذم وتقوى ثلا وتخميم راه ذي الوقت اللي إلاقن ربي غادي يقرا فوسيس تجاران إلى حالة شك الصوض أتاشض ذك حبار نعذي ثوقذين نعذي الستراس نعذي الخيق وغالر تيران يقسن تلاقي قدسن يدفكت الجاد باللي غادي تسفقرت باللي ربي إلا يدك داود ذك هليل 139 سوك فيرسي 2 أميل فيرسي 8 يلها كي ما نذكرد لا ما نغراثيد انوالين بلي ربي إلي أومني بريزون ربي إلي أومني بوتون ربي إلي أومني سيون لما ناس ربي يحصان كلش ربي يزمر كلش ذغني ربي يلا ذيم كل أمكان نا ذيم كل تسواث يقارد دوال نسيد ربي ذكوها لي لاقي 139 زكوكسي صدارتي السنة ثمانية صدارتي 8 أنا رايد أنا ديريكتمون استقفايليت وكنا نفكد عني توغنيتس كي غنفهمن لا بد كي ون السيناران أضغران دونك يقدر سيدي ربي داود إلا يهضر يوم على سيدي ربي يقراس إناس تزريض مرا قماغ إناس تزريض مرا كراغ إناس سيمباذ تكشمض داري خميمنيو تزريض شو قلن داخل خميمنيو إناس تزريض مرا الحوغ تزريض مرا تصاغ إناس تكشمض أرمي تلقيت إينو إناس خطر أول وراضي ديوبيض غريميو تحصيد تزريض ذا شو يبغي الدينيغ إناس تضوارضيد سي ذفير سي زداث إلا فوسيك يلا في الليل إناس تموسنيا كي قلنا نارورش مقرث ذي الحاجة أمور زميل غران أتقضاغ ناغ ذي الحاجة أمور زميل غران أتفهماغ ذي صدرت السفاغ إنايس أني ور أرى روحا أن دغر بعدغ أفا روحيك إنايس خطر كيتش تزكير زداتيو إنايس ما يلان ولي غاريه نوان كيتش أقليك ذينا إنايس ما يلان روحا غار تلقيت نلقاعا إنايس أقليك ذعني ذينا إنايس ما يلان خدماغ دا فريون إوكين أذفر فراغ نغز بعد فلاش إناس شقيك ذنا يكمل يرزدات والي وين يبغانا تيزار إناس طلام أرغور كذا غني تفاث تيصدارين لاقي يقول لي لاقي 139 يسفقنوا الدول نسيد ربي بلي ربي إلا بارتو يزمر كيتش يزمر آذا ويزمر كيتش شم يريق من أردخل نتلقيتينك وكنين أذي كيعرض أذي كيشوك ذكوين يانان في مشيتنا ربي غين يانان لا بريزونس فيلتين نسيد ربي يثوذرتينك نغا كاين الشيطان يشميري خميمن اكيني مام عند لا ربي يجينيك سوشو تعبيد الطورا افي غير كدي حالين كتبوا تفضل افي غير كتسواتين كتبوا تفضل ما بغا دينا بلي الراس يواذو صلاح دراياكين اكي كولا داني دكو هلال وش في غير غندي كولا اناس ربي نو مثلا ديجني يخدمين سهوان ديال القاياكين ربي اللي بارتو ربي إلا يدك ربي إلا يذم ديو إيمانويل المانس ربي إلا يذنا فيجيم وإلا قرأ أي معزوزن وإلا قرأ يجدود نسيد ربي وكنا نجث أغيك شمشك ذكوين يانان سيد ربي غالجهنا ربي إلا يدك ربي إلا يذم ثلا يوثن تقسط في كتاب تقسن تقسط يفزن مليح مليح وتقصد نبلاشك تسنمت يوك اليوم كيني سناغت حملات اشاك فوا تيوال غار الورس اشاك فوا حملات غراغ خاطر مرا وليغ اينيست نظران ايمدو كلاكين دانيال يثيث يلسن شدراك ميشاك اي ابيدنيغو ذا انتظرامي مرني اجدنا في اسرائيل سوطفن دي محبس وث بابيلون دونك بعدين نيبو تاكاستكار اجليذ نيبو كادناستار يخدمد ان ستاتيو يفكد لامار ايوكيني يوك الجنسوك يلان ذينا مراد يصون الفوق السجدن يوك زدات الله ستاتيو
ومن بعد يفكد الامر الناس ما الا وين ولي سجدنا راه الناس انا هكاغ تيمس تصام قرات الناس دي تصواض غار داخل دونك اللي ذاكي يخدمد لا ستاتيو يوكن للجنة يوكلين تعبدن مي ما نولي الايمان ما نولي لا ديتيرميناسيون نولي التشال انسان يمدو كلاكين دانيال دي سيدي ربي الحاجه يسوهمن وين داش ندي تخشيطاكين ذي الحاجه راه غادي فكنا افوذ نبلا الشك دونك ماشي دراتي دنغار يوكليون خاطر تقصد توكتب ذك حريش وسط ثلاثة ديك كتاب دانيال سيون 1027 مي ادني كسكان كرا تصدارين ادنا عدي فلاس كاكين وبعد كيتش تزمرض استعوض تستغرض ذك خام وحدك نبلا شي كاربي اكدي هضر سيس نبلا شي كاربي اكدي في كفود سي تقصيطاكين دونك le chapitre 3 ديك كتاب دانيال le verset 1 نيك لو روا نيبوتكاستاراكين في ان ستاتيو دور يخدمد المصنوع الذهب ساعة 60 المترات ذا ساون يتهجي ساعة عني 60 المترات ذا عند ساون ناك الدراسة دون لا فالي دو ديورا دون لا بروفينس دو بابولين يخدميتي 60 متر ذا ساون ذا عني هراوثا كاكين يسالسيت تقولون مضاقا كذي ديورا ياكي ذي مدن تاكين بابلون يوكن إمذانا أتابذن دونك هذا نصب رمان le verset 5 ينايسن au moment où vous entendrez le son de la trompette de chalumeau, de la guitare, de la sambuc, de psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes des instruments إنس دانين يبود إلاق مرث سيمسوثنين إلاق تشجزم زدف الله ستاتيو بعد نصب الفيرسي 12 إنك دينا لان عبرانيين الجويف تموت فكير ذاك دي زونطوندونينس لن تسمن مليح في دانيال ذم دوكاليس لان سي عبرانيين ني وموت فكير الحكم ذيكي غورناغ اثان والفغانا راه اسجدن الى ستاتيو دونك من بعد دينا شدراك الفيرسي 15 أجلي ذاكي إنا يسن maintenant tenez-vous prêts هجيتي ما نون مارث السلم الصوتاكين إلاق أتسجدم إذا أجدث لا ستاتيو أد نروح على الفيرسي 16 شدراك ميشاك et Abednego répliquèrent au roi Nebuchadnezzar nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus أراناس الجواب ويلي ذاكي ناس يجلي ويا غير ما ترجع قاروك ذك وينيانا ثمسلتاكين خشات قارم اتسجدم الى ستاتيوكي نهني الناس ويا ما ترجع قاروك نكونيو ونسجد هذا الى ستاتيوكي موقاشو سنان دو الفيرسي 10 اكيد طمانا انسان الفيرسي 17 سمحتي voici notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente et nous délivrera de ta main au roi. إمدوكال دانيال سان التشال سان طمانا ضخن تلقايث نسن يكن سني هو يبغى سني يخدم ويلي ذاكي لأن سنكونو نسجيت هذا يخاطر ربي يقينا انت بيذ أغيسلك وأغيسلك ممزك فاسنيك أيا يليذ كي ذا سميتي كان يلها ما يلا نكوني غاساكي إلا نداك ذود نسيد ربي نغدر ونسيد ربي إلها نسوف طمانياكي إسان إمدوكلاكي دانيال شدراك ميشاك أبدنيغو وراض حسن دا شو يزمر سني ضرو وراض يحسن دا شو يزمر سني خدم وقلي ذاكي إما أنا نهني ذخن تلقيت ينسن ساني يوثن طمانا ناس نكوني نزاران عربية جينا أغسلش كيتش شم ذاغن أجمع أول تما إلها تصوت طمانياكي كي نسهوان ثلاث حالينيش أي كي نسهوان لما رثان داد تسيثيرض أي كي نسهوان يسونو فريد عند كان على الحوض محصو بلين ربينش يسوع المسيح يزمر كي دسلش أمنيت كان سيرس كان التساليك فلاس نسان يزمر أكيد دسلك أي كي نسهوان ثلا تسواثينش كما يدير الفيرسي 18 أنا سينو نامولش حصو أيا يليذ que nous ne servirons pas tes dieux
et que nous n'adorons pas la statue d'or que tu as élevée. Nous ne connaissons pas بذرة ربي ثنينيش ونسجي ذرة إلى statue يجيهم يتخدمض. Et كمل أول سيد ربي le verset 20 et 21. Puis il commanda à quelques-uns de plus vigoureux soldats de son armée de lier. Ça veut dire qu'il ذاكي إن يسن إخران لا شكرين سيجهدن وكانت شدن إمدوك لاقي دانيال شدنا سن إفسن هاد شدنا سن مامي ضارون ذكرنتن غارثمس يخدم ويلي ذاكي ني بو ديكاستار يتصواف قرن غارثمس هذا ذاكي ثورا نكون غاد نبوضر زداكي تادنا ضارسد نصف ميح السين ذا فاشو غاربو ديكري لا غافوسيس السين ذا فاشو غاربي يعمد وكاع كيك شمنا رمي داخل نتمس ما بعد دينا ربي تعميد شويه وكنا دفن العظيمينس ربي تعميد تكون انا وضرت سوانا ندم السنين ذاين مي ربي تعميد وانشتني وكن كان العظيمينس ادفن دخل انت درتينيش وذوالين الجنس واستعرفن مشكل استعرف يقول لي ذاكي غير ثقاله نتقشطاكي دونك تصواد قرن غير ثمس سوا شدن soit ces hommes furent liés avec leurs caleçons, leurs tuniques, leurs manteaux et leurs autres vêtements et jetés au milieu de la fournaise ardente. Soit شدن سيشتغل نسنس الحواين نسن كلش صواد قرن عارثم سنين قصحن يعرقن بعد صواد قرن بعد اللي ذاكي Nebuchadnezzar. Alors le roi Nebuchadnezzar, le verset 24, fut effrayé, et se leva précipitamment, il prit la parole et يهضر ينايسن يوذكنين يقلان غير ثماينس يناس عني ماشي دي ثلاثة نذكر داخل نتمساكي نانا سياكي يصحى سوا دي ثلاثة يتسوى ذكرنا داخل il reprit la parole يا وذنايسن يناسيه نكينين تولي غرفا يمدن النار داخلك sans lien بلا يشدن نين ولا شيتن qui marche au milieu de feu et qui n'ont point de mal, et la figure du quatrième ressemble à celle d'un fils de Dieu. إن سوالخثن غير داخل يتشدن ولا شيتن إن سمذني وصارفان ولا غيرسن يتمشافين من ذميس نوربيث. Donc, تواذكرن غير ثمس إما أن la présence de Dieu, la présence يسوع المسيح يرسن يشدني طرزقن ولا ذنيثني ولا شد شوتني يغن يعني شتاكي سفكني في دو فيرسياكي لو 27 ذا قال دونك فوتاق شتاكي هناك les satrapes, les intendants, les gouverneurs et les conseillers du roi. Ça veut dire oui, شو كدي قارفنوك غارو غليظ النجمان ils virent que le feu il n'avait aucun pouvoir sur le corps de ces hommes. نجمان دوكلين ولان بلين ثيمسنين ورثسان حتى تزمرث غف الجسا نيمي دوكالاكين دانيال وراه غيني كمي وفارسياكين إن كيشتغل نسن وقارسنا راه الريحة من الدخان ودارا داخل يشتغل نسن عفاشو يدي دراك ونشتاكين خاطرنا نند بلي ربي يلا يدسن ربي يلا يدش ربي يلا يذم عند ثيين لا بريزونس دو ديو يشدان طريقا الموت تسارع تزمرث يغفلان وسانارا تزمرث الخيق ولسارة تزمرث الخصاص ينك ولسارة تزمرث جيمانيك يسيد ربي جيمانيك يوكينا تيديرض لا بريزونس دو ديو أن دايلين سيد ربي ولاش تويشوك الزمرن أديلين ميالينش نبلاش شكيري مذناكي يكون واحد سن كان كاين يكشمن غير ثمس أتصوارغن يشتغل نسنا ضارغن ميم أذمثن إما أنا غيمي لا ربي يتسن ولاش شوك سان تزمرت فلاسن أكا موسى ذيون يجربن الشغياكي مين دو سوفار سيد ربي سي ليجيبت وبعد لان سيد ربي غيناسن كرث إهسياكي وراح تروحهم غير ثمورث النين إيون وادا وكذا نرد فهم ذا إكزود 33
le verset 15 d acu sira موسى سيدي ربي موسى يناس سيدي ربي يميك جرب إملا ثلثين سيدي ربي درتيس شحال إثلها ربي ينايس راح تروحهم سياقي غير ثمورتني عندك وعدا موسى هذا شو سيرا الفيرسي 15 تكثفت متوفغا أحرش وس ثلاثة تصدر 15 موسى يا ريس Moïse lui dit, si tu ne marches pas toi-même avec nous, nous ne fait point partir d'ici. الناس ما إلا وث الحضارة كذا ناكيتش ما إلا وث الزوار كيتش زفنا ولا يغرى ما تشوف هذا ناصيين. موسى ذاغني يبوتس الخبار بلي ما إلا ربي يثني رفقاران دي تكلينسن يزمر أذ حبسن دي المس بوفريد يزمر أذ مثل بوفريد يزمر أذ نتاع الحاجة بوفريد يزمر حي يستغلي بنارا غاف يخسم ننسن غاف هذا وننسن إما موسى يناسي سيدي ربي لا قات الدور كي تشيد نهار تزوار زفنا باسكو يزران صار ربي يزمر يكلش يقارث دبور دي فراسني فيليبيان جو بويس تو بار سولوي كي مي فورتيفي زمرا يكلش سوينا كني يسجهادن داني هيتش شم تزمرض يكلش تزمر دي حلاينك تزمر دي قذينك تزمر دي الخصاصينك سوينا كني قلان ديك سوينا كني قلان ثمانك ذي يسوع المسيح ربي يصدق داخل تدرتينك صار روحيس المسيح يلا كيديك اين دي سهوه في اللي ذيك نسهوه اللي حلاينك المسيح يلا غير فمك والمسيح يباد راه فلاك اثاني كي يكون بلا شك ذا مشكا يقلا وكذي مدوكال دانيال فغنت شي تمسني ولد شون يغن هكذا عن ولاد كيتش هكذا عن ولاد كم اتفاصيل حالينك ولد شاك يغن سيس من يسوع المسيح نبلا شك الساقين ذس اندان ارثي ذيرض ثرنوثينك سي طونجور ذو قيد النهاري وسقرارا رزكا وسقرارا مازال وسقرارا ولمي اللي ديتيرميني ذواقين إذا سيك عندهم راه ثاشط لا فيكتواريني عندها ثاشط استغلب غف الأمور إن تدرتيني كيلان دا حباس نغي كيلان ذي الشدين ذي البصوم 23 داود ذانوسي ديون إجارفن ذاني ثلثين سيدي ربي ذي تدرتينس أفايني سيدي ربي من موقي داود ديال البصوم 51 باش فيه الفيرسي 13 يقراس سيدي ربي وسبا دارا روحك في اليوم داود يبوتس الخبار داغني ما يلين ربي كيدس يزكان يتيدير لا فيكتوار يتيدير ثرناوث ديال البصوم 51 يقرا فيرسي 13 يقراس سيدي ربي ذي لعنيتك وسبا دارا روحك في اليوم مما رد نقول لو بصوم 23 داود يقرص يتوسن مليح وهاللي لاقي 23 ذا اللي ذا مشطوح معنا شكيت ناس ما غالر ذا مكسينو مي كتصب ديريكت تصدرت في 40 5 ناس كون جو مارش دون لا فالي دو لومبر دو لا مور مرا الحوغ دي تيزين الموت ورتقذا الشما يخطر كيتش اللي ديالي داود يجرب سوى نشتا كذا الناس جو نو كرا اوكان مال كار تو يز افيك موا ولا كيتش داني كم ورتقذا لا ربي الا يديش والسكرة أول يواذاو الشيطان يتسمى سي ان مونتور يزمر يدير شم الشك يثودرتينيك غير فين يانن ثلثين سيدي ربي ثودرتينيك خاطر فيك ولا مذن ذي لي حاله ينس ناصلات لا ناتيور ينس ما إلا لي حاله تعطل ثقت تبدل ما إلا هاثين تزلاض يعطل وغرض دوا تزلينيك ومن بعد هذا وذي الوقت نين نديق السكشم ديمانيس يوكلني غير السكشم الشك ذكوان يعني ثلثين سيدي ربي داخل تدرسنا من بعد دينا بلي اللي كشفوا سيدي يسوع المسيح ما إلا هذا وزراد دي خممنا ميكا كي دخلوا قاروك رس زكوال سيدي ربي بشكل كخدم المسيح الناس ما إلا ذمسنا ربي غيثلي ذينا سوا وزراء قد يغاد عرم إوا كانت تشهد من المسيح يعرض راه ذي نيغوسي كيدس ويعرض راه سيني الصح يعني كاين ذمسنا ربي هضر تجيني زدتني يحيى غطاس زدت كل غاشيني الناس نواقي ذمي عزيزنا في الليل ويعرض راه كذي خماش كيدس يا ريبوندي يس سوا والو سيدي ربي يتوكتب ذي كتاب ديتورونوم داغني يتوكتب ذي كتاب الماتا 4 اني مثلا يورا ماشي كان سوا غرو ما راه يدير اما انا السيال الاول راه ديفرونس كيمين سيدي ربي
يقاني حرشت يقاني سينث الجوافنا رسنا رثي واذو ما ردي زرا يري خميمن داخل كاكيو نتلقايتنا يكمل وان سيدي ربي ليلاكي 123 يصدر 5 إناس تدرس ناس je ne connais aucun mal car tu es avec moi إناس طاولت et ton bâton me rassure إناس تاكوستيك نعرفوسيك يتاكيد طمانا يا مغلال إناس تدرس devant moi une table طافيان زاتيو زات قفالا مياذونيو إناس تيوان دو ويل دو ويل ما تات إناس تدهنوض أقارو سزيت إناس تقبوشتينو أتصفقض نبلاشك وقضى ربي تفضل سيدي ربي تشكيل غاف سيدي ربي السين ام كارث قرفض ام كارث دير تلتين سيدي ربي تخنتو درتينيك اتشي دير دي لهنا اتشيليض ذي ثفات اتشيليض ذي ثوانت اتشيليض ذي الفرح اتشيليض ذي اليسار اول ما ربي ولي يحب يشارك داكي يكمل سيدي ربي داني يسبقند انشتاكي ذي كتاب المطا أحريش وش 28 سنة تصدرا فين قولا سنمتد يوكلي نبلا شك دونك فياكي نكوني قلان دارا سيدي ربي أختار على ثمرة أني دير داخل نتوكدي شتشم إلا ندا مسيحي دا شتشم إلا ذميس سيدي ربي وكثر على ذي توكدي وكثر على ثمرة أتي دير ردي الحقيق وكثر ثمرة أتي دير ردي المارثا ربي إلا يذك ربي إلا يذم دونك لو شابيتر 28 كتاب المطا سنة الدورة في غورا قبي في غورا 19 20 ناس المسيحيين المذنس روحث خدمت يكلي ذي الجنس إن المذن صغفتن سيس من وفاث ذو مميت نروح يقدسن ناس المذتن إيواكني هذ حرزنوك أوليو لا دانيير بارتي شوشني المسيح سيت اون بروميس ماشي كان إن المذن الوقتني بطرس جاك جوداد وكاع كلين إما أنا ميمي كشتيني غساكين ميمي كميني غساكين ميمي نكيني غساكين مي وجد ذوك ربي سوتو مثلا غساكين إن ياسن et voici je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde إن سفاه أقليني يكيذون أرمان تجارن دون في المعنس أرمان دقيقة ثنجارو ثندغر ثلي غري جنوان أتروحض أروخاميك لفذان دغرني لين وكسيد ربي ربي أما دقيقة ثنجارو ثدي لين كيدش ذي الفرح ذي الضيق ذي الحزن ذي اليتسام أتتصاد أتكويض أتلحوظ أتقموض أياني ورث روحوض أيان داث الديض ربي أذي الدو يدش ربي أذي الدو يدم أفاياكي إليك ذي طمانا أفاياكي إليك ذوين راي فرصن ثقونيتس وكنا تيدير ذو السنيك ديال القاياكي ديال هنا وكثر على ثمارا تتحبرض وكثر على ثمارا تشرب كي كان كيدير ديك ديال الخيق نادي الستراس ماشي المعنى سد تميز ظرف لشغاليك هتميز ظرف لشغاليك هتخاص بروجي ديال شغاليك نشتاقي با تسوسي وتيدير راه ديك حبارني يجزمرنا هذه الصنقوق الايمانينيك الجهه سيدي ربي فيجي السوا راسوري إليك لهنا إليك لهنا أو تما ربي يسبقني تدواليس وواليس ربي إلى يدك ربي إلى يدم أين داث ديض أين داث روحوض سيسم يسوع المسيح فرامون كي نزلت سنين سيدي ربي فرامون كي عندي السرس طمانية كي تقول لنا هو كنيوم أين دا أدنا وصل الأخبار بلي ربي إلى يدنا امين هللويا سيدي ربي عزيزك نحمدك نشكرك ربي ذي تبارك اسميك العظيم عينيك ايام مغلال ديال القاغه ما كندهنوان سيدي ربي صحيت يسوع المسيح إمي ستيدت سبا ربي وليك يواد نشتاقيم أبا ربي إمي ستيدت سيا مغلال ثليض يذنا سيدي ربي ذي مكل تسوات سيدي ربي عزيزن أبا ربي من فرح أبا ربي من تسلو من فد من قيم أبا ربي من الحان سيدي ربي شيت سيا مغلال ثليض ثمنه أبا ربي ثليض راهو بعد ظرف لا ما سيدي ربي توي ديو إيمانويل ربي يذنا ثليض كيذنا ثليض يرانا تصرف قضاء ذي شي تزمرتنا ذي شي كل شنا يسوع المسيح أبا ربي فياقين وبعد تزلق
افار بوكن تسرس الطمانه ياكي سيدي ربي ذك ولاون بوثماثن تيستماثين افار ربي مازال افار بورات السان التشالاكين افار ربي باللي كشتليض يسن سيدي ربي عزيزن افار ربي وكن تلي حالا نسن افار ربي وكن تسوان نسن افار ربي تساكوث نارا افار ربي وكن تسيديرنا ذي الخيق افار ربي وكن تسيديرنا ذي الضيقه يا مغلال افار ربي وكن تسالى ثمارا سيدي ربي عزيزن افار ربي داش ندي الحرس افار ربي نسفكن ديما نيكار غرسن افار ربي كوالين افار ربي وهن ديغاي الجهد افار ربي وهن ديغاي وفوذا يا مغلال افار ربي ذي قسم نميك يسوع المسيح اذا نتظلى امين سيدي ربي عزيزن كنا حارز ربي وذي فرك ربي وسن نون باون دينا ثاني مرث نون دعني كيما تفهمي دنا غير الصبر ميدنا ما بعدنا فرامو كيصير من تصبح ثاقي هو كان فرامو كن ديما قال سيدي ربي ذو قسكين اتياش مثلنا وثنون سيس من يسوع المسيح امين.